السلام عليكم. أنا سميتي سمير، عمري 23 عام، طالب، ومرة كنتعاون مع الوالد اللي خدام في المشرحة، اللي أغلب الأوقات دوزهم ما بين الموتى. كنت كنهز مع الموتى باش نديروهم في الثلاجة، ولا نخرجوهم نعطيوهم لمواليهم باش يدفنوهم. الصراحة كان قلبي قاسح وما كنخافش من هادشي، ولكن الحاجة الوحيدة اللي كتهز ليا قلبي هي الوقت فاش كنغسل الموتى، ولكن ما كانش كنحضر ليه بزاف. وكانوا كيجيبوا لينا الناس اللي مجهولين الهوية، بحال الناس اللي محروقين ولا ماتوا غارقين، كيكونوا وجوههم مشوهة وكتخلع. هادشي كامل اللي قلت لكم غير باش نقرب لكم الصورة. المهم ما عليناش، في واحد الليلة من الليالي اللي كان فيها البرد والشتا والرعد، جالس انا والوالد كيف العادة مجمعين، حتى سمعنا صوت لومبيلونس واقفة قدام باب المشرحة. نضت انا والوالد باش نديرو خدمتنا كيف العادة، لقينا جوج رجال مخرجين ديك الجثة. دخلنا ديك الجثة للثلاجة، كانت هذيك اخر جثة اللي دخلنا داك النهار. صافي كملت خدمتنا، مشينا انا والوالد رجعنا للدار. رغدت ليه الوالد مرض وشد الفراش وما قدرش يمشي للخدمة، وكان باغي يتصل بهم باش يجيبو شي واحد في بلاصتو حتى يبرا. انا قلت ليه انا الوالد نخدم في بلاصتك. في الاول رفض، ولكن بقيت تنقنعو حتى وافق. مشيت للمشرحة. الصراحة أول مرة تنحس بالمشرحة خاوية وكبيرة بحال هكا، حيتاش أول مرة نبقى بوحدي. كنت ديما متعود على صوت الوالد والراديو ديالو وأغاني أم كلثوم وريحة الكارو. أودي لا يحرمني منو وصافي. حسيت بمعنى أنه تبقى بوحدك في شي بلاصة، وماشي أي بلاصة. تخيل معايا انت ولا انتي جالس في شي بيت الزليج ديالو كله بيض، وفيها 8 ديال الثلاجات، وماشي اي تلاج فيها الموتى. الصراحة الموقف كيخلع. في هاد اللحظة قلبي تقبض عليا وما قدرتش نتنفس. قلت نمشي حدا الباب نشم شوية الهوا. الدنيا كانت خاوية، قليل فاش كدوز شي طوموبيل في الطريق. شوية بديت تنحس بحال شي واحد واقف ورايا. درت بشوية ما لقيت حتى واحد. التفكير ديالي مشوش وخايف غير بوحدي. بديت تنقرا في القرآن، ولكن حسيت المرة الثانية بأنه فعلا كاين شي حد كيتنفس ورايا، وكنحس بداك النفس سخون. دورت وجهي وخايف وقلبي كيضرب بالجهد، ولكن الصدمة شفت باب المشرحة تيتحل بوحدو وتنسمع شي تخرشيش. بقيت دقيقة وانا جامد في بلاصتي، تشجعت وقلت نشوف اش كاين. ملي دخلت لقيت واحد الثلاجة محلولة ويد الميت خارجة وبحال كتحاول تخرج. انا تخلعت، خرجت وبديت تنجري وكلي كترعد، ما عرف حتى فين غنمشي. شوية تفكرت ديك المرا اللي جابو البارح للمشرحة، قلت يمكن باقا عايشة. مشيت للسبيطار اللي قريب للمشرحة، لقيت جوج حراس جالسين تيشربوا اتاي. شافوني قالوا لي مالك سمير، وجهك صفر وكلك كترعد، واش ممكن شي واحد يجيبوه للمشرحة ولكن هو باقي حي؟ جاوبني ممكن، ولكن قليل فاش كتوقع. واش شفتي شي حاجة؟ قاطعتو لا والو، غير سولتو صافي. شوية بقى كيشوف جهة رجلي وكيقول بسم الله الرحمن الرحيم، وعينيه مركزين غير في رجلي. هبطت عيني باش نشوف وانا نلقى الدم تحت رجليا. تصدمت، ما فهمت والو. بديت تنغوت منين جا هادشي. حاولت نحيد من داك الدم اللي واقف عليه. قالوا لي واش هاد الدم اللي كنتي باغي تورينا؟ قلت لهم لا كنت باغي نوريكم غير منين جات ريحة الكاز. سولتهم واش موالفين تشوفوا بحال هادشي ولا لا؟ جاوبني واحد فيهم لا اول مره. كل واحد بدا كيشوف في الاخر وقالوا لي الله يعاونك السي سمير، راه خلينا خدمتنا. قلت لهم واش غادي تخليوني بوحدي؟ عافاكم بقاو معايا. المهم مشى واحد فيهم وبقى معايا واحد، هو يقول لي حل هاد الثلاجة اللي وراك، يمكن هي اللي خارج من هاد الدم. وانا نجاوبو حلها انت نيت. قال لي واش انا اللي مكلف بهادشي ولا انت؟ اجيك ما ديرش زبله. جاوبتو واش انت باغي تلصق فيا هشام وانت ولا شنو؟ وانا نقول له انا دابا غنحلها،
بغيت نحلها وانا خايف وما قدرش نحلها. بديت تنقرا آية الكرسي في خاطري وحطيت يدي على الثلاجة باش نحلها وسد عينيا. غير حليت الثلاجة وانا نسمع واحد الغوطة خوفاتني كتر ما ناكل. السيد اللي حدايا حاط يديه على وجهو كيقول بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم وكيعاود فيها. بديت نشوف الجثة لقيت وجهها كله زرق وعينيها محلولين وفمها محلول بحال اللي كتغوت ويديها مشرطين وعنقها محروق. واحد المنظر كان كيخلع. بقينا غير مصدومين. سديت عليها الباب ديال الثلاجة بالزربة وخرجت انا والسيد وسديت المشرحة ومشيت ديريكت لدارنا. ملي دخلت لقيت الوالد جالس كيتسناني. دخلت بست ليه يديه وقال لي كيف دوزتي ليلتك. جاوبت وانا كنتمتم دوزتها مزيان. المهم الوالد تصبح على خير. انا ما قدرش نقول ليه الحقيقه، شي حاجه منعتني. المهم مشيت لبيتي وانا كنفكر داك المنظر وقلت خاصني ضروري نعرف شكون هاد السيده، خاصني ضروري ندوي مع داك الشيفور ديال لومبيلونس اللي جابها البارح. بقيت كنفكر حتى داني الناس وبديت تنحلم بلي ديك الجثه كتابعني وانا تنجري. شويه كنسمع صوت البكا ولقيت قدامي 3 ديال الكلاب وورايا اختي امان هي اللي كانت كتبكي. رجعت للور ومشيت باش نشوف مالها وهي تبان ليا ديك الجثه وراها شادها من شعرها وكتجر فيها. شويه بدات كتخبط راسها مع الحيط. ضربتني فيقه لقيت راسي عرقان ومخلوع. الحمد لله هذا غير حلم. بغيت نوض نشرب وبديت تنسمع صوت البكا. صوت الوالده هذا. بديت تنجري ومشيت نشوف اش واقع. لقيت الوالده والوالد وخويا في البيت اختي. قربت للبيت لقيت الوالده طايحه وكتبكي. دخلت باش نشوف اش واقع. لقيت اختي ميته ووجهها كله عمر دمايات ومشوه. رجلي فشلو وما قديتش نشوف داك المنظر. واخا كان قلبي قاسح وهادشي موالفو، ولكن هاد المره اختي اللي ميته. اختي اللي كانت ديما قريبه ليا. اختي اللي ملي كندخل للدار كتجري وتجي عندي وكتعنق فيا. كنت عزيز عليها بزاف. اختي اللي ديما مبتسمه واللي كتعاون اي واحد. اختي مشات. بقيت كنبكي وكنصبر في الوالده. الغد ليه درنا الجنازه مشينا باش ندفنو اختي والطريق كامل غير ساهي وكنفكر في الحلم اللي حلمت به وهادشي اللي وقع. وإلا عاودت ليهم ما غيتيقونيش، غيقولوا غير تأثرت بموت اختي. في الاخير صبرت راسي بلي هادشي قضاء وقدر. ملي وصلنا درنا داكشي اللي خاصو يدار. يلا بغينا نحطوها في القبر. خرج الدخان في القبر. الناس بقاو غير كيشوفوا في بعضياتهم مصدومين. انا قلت لهم اختي ما غاديش ندفنوها هنايا. شويه سمعنا الغوات والبكا وداك القبر ولات شاعله فيه العافيه. الناس هربوا وبداو كيغوتوا وكل واحد فين هربان. شويه جا واحد الكلب وبدا تيجر في اختي من الكفن. انا صافي في ديك اللحظه بقيت غير مصدوم وكنقول هادشي غير حلم. بغيت نمشي نعاون ولكن رجلي فشلو وما قدرتش نتحرك. والوالد حتى هو واقع ليه نفس المشكل ما قادش يتحرك. شويه جات سياره الاسعاف وسياره الاطفاء غير هزو اختي وهي طفى العافيه. انا ديك الساعه فقدت الوعي. ملي فقت لقيت راسي غير في السبيطار وخويا حدايا. سولتو على اختي واش دفنوها قال لي لا حيتاش ما خديناش التصريح بالدفن ودابا راه هي في المشرحه وتيديروا تحقيق في كيفاش ماتت. دازت سيمانه على هادشي. الوالده كل نهار تتبكي وانا كل نهار كنحلم بختي وديك الجثه الملعونه. الاب ديالي نصحتو باش يشغل وقتو وما يبقاش جالس في الدار حيت صحتو غتدهور وقال لي داكشي اللي غادي ندير ولدي وغنرجع لخدمتي. جاوبتو واش الوالد باغي ترجع تخدم في المشرحه ومن الفوق فيها بنتك راه يلا غادي تزيد تأزم نفسيا تسنى بعدا غير تندفنوها. ولكن اللي في راسو قال لي انه بغا يكون قريب من امل. المهم صافي الغد ليه مشيت انا والوالد للمشرحه. فاش كاين اختو؟ المهم الغد ليه مشيت انا والوالد للمشرحه فاش كاين اختي وحدا ديك الثلاجه الملعونه. داز النهار عادي
حتى لديك المغرب. مشى الاب ديالي حدا الثلاجه فاش كاينه اختي وكيقرا القران. انا حسيت بالخوف وما كنتش باغي يقرا القران، خصوصا باللي كاينه ديك الجثه حدا اختي. قلت للوالد من الاحسن تقرا القران في الدار ماشي هنايا، ولكن هو ما داهاش فيا. شويه بدينا كنسمعوا صوت ديال الدقان في الثلاجه. الوالد تصدم، قال لي يا اختك هادي يمكن مازال ما ماتش. قلت ليه لا، هذا الدقان جاي من ديك الثلاجه اللي حداها. واش عقلتي على ديك الجثه اللي جات هذاك النهار قبل ما تمرض؟ قبل ما نكمل هضرتي سمعنا الدقان تاني، ولكن هاد المره بقوه. قلت ليه يلا الوليد نخرجوا. جاوبني واختك نخليوها بوحدها مع هاد الجثه؟ قلت ليه راه هما بجوج ميتين. بسم الله شويه بدات يقرا في الرحمن القران وكيعلي في صوتو. شويه بدينا كنسمعوا صوت اختي امل. قال لي سمير حل الثلاجه. انا ما بغيتش. قلت ليه راه الا حليتيها غتندم علاش حليتيها وغتشوف اللي عمرك شفتيه. جاوبني واش حماقيتي نخلي اختك كتعذب؟